اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ازيكم يا حبايب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وبسلام. كل سنة وانتم طيبين واولادكم طيبين. انا النهاردة ست الحباب بتعمل الممبار جميل ولذيذ وشكله يتكلم عنه. شوفي الجمال والحلاوة، شوفي يا ولاد الممبار جميل ازاي. شوفي يا حبايبي جميل، بصي ممبار جميل ولذيذ. ويلا بينا نشوف الطريقة. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وبسلام. النهارده ست الحبايب عاوزة تعمل معاكم الممبار. بصوا كده يا حبايبي، انا غاسلة الممبار. ما ينفعش تجيبوا ممبار من بره يقول لك انا غسلاه. بصي غسلاه مخلياه زي البفت ونقعاه في محلول، يعني قعدت اغسله يجي 3 ساعات وانقعه في محلول وملح وخل وليمون. بصي جميل، ولا جميل مجهزاها اهوت وحطها في مصفى. يلا بينا نشوفوا. يلا بينا يا حبايبي، شوفوا دي التسبيكه. انا عندي الطماطم مخزناها، يا دوبك طلعت الكيسين، ولو يعني يا دوبك 5 دقايق البصل، احنا ما بنحبوش نحمر البصل. 5 دقايق ونزلت عليها الطماطم عشان انا مسبكاها معاكم وانا مخزناها معاكم زي العسل اهي. ودي يا حبايبي الرز اهوت، بصوا غسلاها اهوت. وهننزل معاكم الخضره الاول اهو ونقلبه مع بعض. خضره يا حبايبي، خضره هي زي العسل. وانا حاطه البهارات بحالها على الصلصه بتاعت المحشي. ننزله بقى الصلصه كده مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. لابد يكون محشي، يكون الصلصه بتاعته يامي. نقلب بقى معاكم يا حبايبي. حاطه الكمون وحاطه الفلفل حاطه كل البهارات وبهارات المحشي، وحاطه قرن فلفل اخضر زي دي كده برضو، زي دي كده مقطعه قرنين برضو مع الخضره عشان يبقى الممبار عسل. حبايبي اهو يا حبايبي، هخلص بقى واكمل الصلصه وارجع لكم يا حبايبي. بصوا يا حبايبي، بعد ما حطيت الصلصه والخضره بقى لابد تكتروا له صلصه عشان اي محشي لابد عاوز صلصه يامي. وحطيت وبصل، بص حطيت معلقتين هنا، لابد ما تحشيش عشان ما تبهدليش الحاجه اهو يا حبايبي. ويلا بقى نحشي مع بعض كده الممبار، غسلينه غسله حلوه وجميله. وما تملهوش برضو يا حبيبتي، لابد بص اهو، بصي اهو لابد اهو يا حبيبتي. بصي كده الممبار اهو لابد تعمليها كده كده عشان ما تنفكش منك اهي. قلت اعمل معاكم واحده عبال ما اخلص الممبار وهرجع لكم يا حبيبتي. ورجعت لكم يا حبايبي بعد ما حمرت الممبار جميل ولذيذ وشكله يتكلم عنه. شوف الجمال والحلاوه يا حبايبي. بصوا الممبار جميل ازاي، بصي بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حضرة النبي. زبدة وجميل ولذيذ. وخلي بالكم من قناة ست الحبايب يا حبايب.